معاكم. ايه ده؟ ايه الكرتونه اللي انت ماسكها دي يا عفريت؟ دي كرتونه يا ماما فيها زيت وسكر ولص وحاجات تانية كتير بيفلوها على الناس اللي نازله تنتخب. بجد يا عفريت؟ ايوه بجد يا بابا، ما قدامك الزيت والسكر والحاجات اهي. قشطه، يلا يا حاجه. يا رب بقى ابعت عربيه. في عربيه جايه هناك اهي. يا رب تقف بقى، خليني الحق اروح انتخب قبل ما يخلصوا. قشطه، رز تاني ومكرونه وسقليه وملح جميل. ايه ده؟ اندومي. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمله ده يا عفريت؟ كنت بطلع الحاجات اللي جوه الكرتونه بتاعت الانتخابات ولقيتها فيها ايه؟ زي ما انت شايفه كده، زيت وسكر ورز ومكرونه وملح وحاجات كتير قوي اهيت. بس كده؟ لا لسه في اندومي. ايه ده؟ اندومي؟ لما اروح انتخب. قشطه، لما اقوم بعمل الاندومي.